Oussama Ammar, artiste plasticien, designer, diplômé de l'École supérieure de sciences technologies et design. Donc, مرحبا بكم في l'atelier نتاعي وان شاء الله يعجبكم l'interview. الأعمال نتاعك استعملت الكرسي، دولار، كلاشينكوف، خريطة أفريقيا، وحيد القرن، شطرنج وبرشا حاجات أخرى. علاش الاختيار هذا؟ في les sujets اللي نخدم فيها نحب je traite نستعمل les sujets politiques. Donc نشوف اللي في الفن لازمك تعبر، لازمك tu fonces directement à exprimer ou bien باش تفسر الوضعية مثلا نتاع حاجة tout ce qui est politique. انت معناها كفنان شاب توا شنو تنجم تعمل باش تقرب خدمتك وتقرب الفن هذا أكثر للناس، معناها باش ما يبقاش كيما نحكيو اللي هو فن للنخبة، معناها مش للناس الكل، شنو طريقتك ولا الاستراتيجية نتاعك باش تقرب للناس أكثر؟ أكثر حاجة باش تخليك قريب للعبيد بالفن نتاعك انك تعمل des expositions، تشارك في مهرجانات، تعرف بروحك même face to face. Mais à part هذا معناها باش نحكيو sur le plan concret في تونس مش حاجة نجم نعرف بيك برشا، خاطر الفن مازال شوية بعيد على العباد، التوانسة ماهمش مغرومين برشا بالفن، هما مشكل déjà par rapport à d'autres pays. هذا كان لقائنا مع أسامة عمار. شكرا لكم على المتابعة وباي باي.